من هذا وينه؟ من هذا مال وتر؟ خطيه مالتها ماما. اوه، راح تعطيها لك. حبيبي، اموت على الحنيه. لا ماما، لا، صدق كذب. حبيبتي، انت حلوه. مو هذا لابسته؟ انت حلو، اني حلو لابسته، وتر حلو. تعال شوف، خل اشوفوك وتوره. مثل هذا الوردي ماما، مثل هذا الوردي. مو مالتها، خطيه. مثله. وهي شلون؟ مثله. زين، مو هو هذا صغير عليك، وهذا مالتك حلو قياسك، جبت لك اياه من دبي. مثل هذا. تعال يا امي، وتر، تعطيها، تعطيها.